السلام عليكم. قبل ما نبداو الفيديو ديال اليوم غنخليكم تسمعوا واحد المقطع ديال واحد السعوديه الله يكثر خيرها، ربات واحد السيده ودخلتها لسوق جوها. احنا مهابل هذه الارض محترمة دير تاعنا بالك. كامل قاع نسالوا فيها قطعه السعوديه، كل مسلم على وجه الارض يسال فيها حبه تراب. أول شيء حبيبتي جيبي وثيقة استقلالك بعدين تكلمي، هذا أول شيء. بعدين يا حبيبتي السعودية للسعوديين، أنتم مجرد ضيوف فقط، تجون تحجون وتعتمرون ومع السلامة. لكم واجبكم بالأدب والاحترام وتمسكين الباب وترجعين بلدك. ثاني شيء فرضت عليكم الشهادة من السنة اللي فاتت. ليش انفرضت؟ لما جزائري قتل جزائري أو اثنين هم أصحاب جايين يعتمرون عشان خاطر تفاحة، ونزل يسوي عمره وكأنه شيء لم يكن، وحقين الهاوس كيبنج هم اللي اكتشفوا. ثاني شيء فرضت عليكم الشهادة العقلية، بس هذه السنة للأسف جبتوها مزورة. وعلى فكرة أنا من الناس اللي كنت متطوعة في الحج وفي الحرم المكي. يا أخي للأسف أنتم تتعاملون بهمجية وبسوقية غير طبيعية، ما عندكم احترام لا للشعوب الأخرى ولا للمعتمرين الآخرين ولا لأصحاب البلد. همجية وعنجهية بشكل لا يعقل. يا أخي أتأدبوا، أنتم جايين بيت الله. غير طبيعي الفوضى والتدافع وتكسير الأشياء وتنشرون ملابسكم. ممنوع العلم الجزائري ممنوع يترفع في الحرم المكي. يا أخي كيف أنا رايحة أعتمر، جالسة أعتمر وجالسة أدعي الدولة؟ يعني أنا الآن حتى يعني أنا أستغرب للأسف من بعض الناس، كيف أنا داخل الحرم المكي وماسك جوالي؟ أنت الآن في بيت الله، أنت الآن بين أيدي الله، كيف لكم أنتم جايين ماسكين جوالاتكم وكذا تصور نفسك وفاتح سيلفي؟ في البعض للأسف يفتحون لايفات. وي احنا مهابل. هادشي اللي جناه النظام العسكري الجزائري للشعب ديالو منذ 1962 وبالضبط من عند مخربة من بعد الانقلاب ديالو على بن بلة الى يومنا هذا، اللي خلاو هاد الشعب بلا قرايه بلا حتى شي حاجه بلا فكر، وبين فيهم العظمه الخاويه، وبان الجزائري لا يقهر، وبانه هو اللي كاين في الكون، وبان النيف الجزائري ما كاينش بحاله. وقبل عامين تبون قال على اعتراف اسبانيا بمغربيه الصحراء بان هادشي اللي دارت اسبانيا ما يمكنش يدار، حيث هي قوه استعماريه سابقه في المنطقه، ويقرر اقطاع العلاقات معها وسحب السفير الجزائري، وبين على الوعوريه ديالو وخرج العين الحمراء. ودابا تراجع واكد على ان الامور مع اسبانيا ولات ممتازه بحال السمن مع العسل، وغادي يشري حواله ديال العيد من عندهم بالرغم من ان موقف اسبانيا من الصحراء ما تغيرش، وبين على النيف الجزائري. ونرجعوا لمجيدو باللي وقع المشكل مع فرنسا اشنو دار. فيما يخص الرئيس الفرنسي ما نجاوبوش. هو حر يسوق البضاعة اللي يحب في بلاده، وانا انتخبني الشعب الجزائري وما نعترف الا بالشعب الجزائري. واش شفتوها الاخوان المعاطيه ديال مجيدو؟ ولكن اللي عجبني فيه هو التصريح الاخير ديالو. شنو قال؟ فعلا بين على الرجوله ديالو. pour ne pas tomber dans ce brouhaha, ce capharnaüm politique qu'il y a actuellement là-bas. Nous on garde comme point de repère, et unique point de repère pour moi, c'est le président Macron. On travaille ensemble. Il y a eu, c'est vrai, un moment d'incompréhension, mais il reste le président de la République française, le président de la Ve République. Et personnellement, tous les problèmes doivent se régler avec lui ou avec la personne qu'il délègue à juste titre dans ses prérogatives, à savoir les ministres des Affaires étrangères, je ne sais pas d'en battre. Sinon, pour le reste, moi, en ce qui me concerne, le dossier
contentieux créé de toutes pièces avec la France. المشكل هو ان مجيدو ملي كيكون شاد الكاس كينساب انه ما خلاش حتى شي دوله ما زبلهاش معاها، ابتداء من الحليف ديالو اللي كان مصدع لنا راسنا به اللي هو بوتين، اللي اليوم وقع عقد ديال الصيد البحري في المياه المغربيه بما فيها الاقاليم الجنوبيه لمده 4 سنين، وهي روسيا عضو دائم بالامم المتحده، زيد عليها بزاف ديال الدول الافريقيه بدءا بدول الساحل، دول الجوار، اوروبا كلها كرهاهم، دول الخليج حدث ولا حرج، ورحنا شفنا الفضيحه ديال السعوديه، وغنأكد لكم هذه الهضره من عندهم. عبالكم لي الجيريان ولات عندهم اون ريبوتاسيون دو مالاد على الانترناسيونال، ولات عندهم واحد لا ريبوتاسيون. عبالكم واحد ولا ما يحبنا حتى واحد. Tout le monde veut se débarrasser des Algériens. Tous les pays veulent se débarrasser des Algériens. Personne nous aime, personne. فهمونا هاد الهبال هذا، ورحنا على بالكم الناس عافونا، طاشيه عافونا. كاين في دول، في الكثير من الدول، في البرلمانات وفي الاخر راهم يهضروا كيفاش ايفيتيونا، كيفاش يزيطونا لبلادنا. مش غير بهدلونا، نركزوا على امر انا راني عايشه وكثير من الناس راهي عايشه. صدقوني في اوروبا كي تقول انا جزائري يكرهوك، في لي بواتان تيرين، في لي زاسيرونس، في اي مكان كي تقول انا جزائري ويجي يعرفوك بلي جزائري، ما يعني ما على بالهمش كاع بيك، كاع ما سامعينش بيك. سي كوا صا؟ علاش وليدنا هكذا؟ ولينا مكروهين، واحد ولا ما يحبنا، الناس كامل يحبت خلاص سي بون، قالوا لكم ديغاج. با يونيكمون لا فرونس، با يونيكمون لا فرونس، با يونيكمون لا فرونس، تو الموند حشموا منا برك خلاص. بزاف، البرتغال، اسبانيا، فرنسا، لي زيتازوني، السعوديه، الامارات، دانييرمون راهم الناس راها تخدم من الناحيه السياسيه وكل شيء كيفاش يليقوا يلقاو مخرج باش يبعثونا يردونا البلاد، باش ما يعطوناش الفيزا، باش ما يخليو الناس. عرفنا راهم يشوفوا فينا لايك ديزيز، مش عارف علاش قلتها باللونجلي، راهم يشوفوا فينا كي مرض خبيث، يعني راحنا نكونتامينيو المجتمع تاعهم. هذه هي النتيجه ديال البروباغندا اللي بداو بها من 1962 خصوصا من عند مخروبه وجميع الرؤساء اللي دازوا، وكان شويه بوتفليقه، ولكن في هذه السنين الاخيره مور المجيء ديال عبد المجيد تبون زاد كرههم وزاد غرس فيهم الكراهيه لبعضياتهم بعدا، وعاد لجميع الشعوب اللي كيتلاقاو معها او اللي كيمشيو عندها وكينساو روسهم، بحال المشكل اللي طرف فرنسا، وخرجوا المؤثرين كيتكلموا كيهددوا في الحمله اللي كانت ديال مانيش راضي على الاوضاع اللي كاينه عندهم، وعلى الطوابير، وعلى النقص في المواد الاساسيه ديالهم، والاخرين خرجوا وحنا شلنا النتيجه فين وصلت. هل تعلم يا بوخنونه يا المنتن يلي راك مور في الفيسبوك تاعك تحلف في فمك وتقول فرنسا قطع فرنسا وكذا، هل تعلم يا المنتن يا المخنان يا المصنان ان مقر الخطوط الجويه الجزائريه اراجيري تاع بلاصودان في وسط العاصمه مسمي لا كرون مسمي لا فاك سنترال، شتو اراجيري هذيك الكبيره، هذيك مقر الباطمه كامل تاع اراجيري اللي فيها ديوان الثقافه والاعلام بكري تاع خضر بن تركي ربي يطول في عمره ونقول له صحه رمضانك. هذيك اراجيري كامل الباطمه هذيك كامل ملك لسيده يهوديه فرنسيه، ولحد الان 2025 والنيف الجزائري غادي بهم الهويه وهما ما عارفينش بان فرنسا هي الدوله الوحيده اللي في العالم تندغهم وما تصرتهمش لانهم تيبقاو ولادها. وهذا الشيء اللي خلى تبون يصيفط دي ميساج لماكرون من جهه واحده باش فرنسا تحبس التصعيد، واللي عطاتهم مهله ديال 4 حتى 6 ديال الاسابيع، وصيفطت لهم اشارات بحال منع دخول اي مسؤول جزائري عبر العالم لفرنسا. وشفنا المثال ديال مرات السفير ديال مالي اللي رجعوها منين جات. والطامه الكبرى هو ملي قال عبد المجيد تبون بانه كيعتبر ان ايمانويل ماكرون هو المرجعيه الوحيده لحل الخلافات بين الجزائر وفرنسا. وهذا الشيء كيبين على الانحطاط السياسي والدبلوماسي اللي عند الجزائر بالقياده ديال تبون وشنقريحه، اللي بهدلوا بالسياسه الداخليه والخارجيه، ولا الدبلوماسيه ما خلاو فيها حتى شي حاجه، ريشوها بحال كيريشوا شي دجاجه. في الجهه المقابله كنشوفوا المملكه المغربيه الشريفه بالقياده الساميه ديال جلاله الملك محمد السادس نصره الله غادي كيرجع الموقع الحقيقي ديال المملكه سواء بتاريخها او لا بشعبها،
والحاضر اللي خدام عليه سيدنا الله ينصرو. وقبل ما نساليو الفيديو ديالنا غنخليكم مع واحد المقطع ديال واحد التلمسانيه، وهنا كنكونوا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى انه يعجبكم، ما تبخلوش عليا بالتعاليق والبارطاج باش تعم الفائده. دمتم في رعايه الله وحفظه. شعارنا الخالد: الله الوطن الملك. صنصال عطى حقائق زعزعت الجزائريين، بصح انا اليوم نهضر كتلمسانيه ونقول لكم باللي حنا ناس تلمسان. نعم، واش قال بوعلام صنصال هي الحقيقه. تلمسان وهران وكاين ولايات واحده اخرى من الغرب كانت جزءا لا يتجزأ من المغرب، على خاطر effectivement la monarchie marocaine c'est la plus vieille au monde. هذا واحد لازم يستعقل. ونعطيكم اكبر دليل، روحوا شوفوا تلمسان وخصوصيه ناس تلمسان. شوف خويا شوقي تحكم فاس وتحكم تلمسان. الماكله حنا في تلمسان معروفين بالحريره، طعام كسكس تقولوا له، حنا نقولوا له الطعام. ثاني معروفين بالمرأة بالبرقه اللي هي المرأة